كونيتشوا. معكم أخوكم حسين المحمود. أنا طالب مبتعث في اليابان مرحلة الماجستير، وبالأخص في مدينة طوكيو. حاب أعتذر عن الفترة اللي طافت ما قدرت أنزل فيديوهات بسبب أنه كان عندي اختبارات. في هذا الفيديو حاب أتكلم عن تكاليف المعيشة بالنسبة لي كطالب هنا في اليابان، وبالخصوص في مدينة طوكيو. راح أتكلم عن أشياء مثل الإيجار، تكاليف الدراسية، المواصلات، الأكل وغيرها. أول شيء حاب أتكلم عن الجامعات. بالنسبة التكاليف الدراسية هنا في اليابان يختلف على حسب الجامعة اللي تختارها. طبعا الجامعات العامة والحكومية يكون التكاليف الدراسية أقل من الجامعات الخاصة، وأيضا المستوى التعليمي في الجامعات الحكومية يكون عادة أعلى من الجامعات الخاصة. فهنا يختلف على حسب الطالب، يعني في طلاب عندهم منح فما يشيلون هم التويشن، سواء كانت الجامعة عامة أو كانت خاصة. والتكاليف تقريبا يعني أنا بالنسبة لي جامعتي التويشن حوالي في الفصل الدراسي 3500 دولار. أما الجامعات الخاصة إليها أسعار تختلف من جامعة إلى جامعة أخرى. نيجي الآن إلى الإيجار. طبعا بالخصوص هنا في طوكيو يعتمد على المكان اللي أنت راح تسكن فيه، سواء كان حي راقي أو حي يعني متوسط. وأيضا يعتمد وين هل هو في وسط طوكيو أو بعيد شوي عن وسط المدينة. فأنا بالنسبة لي ساكن شوي بعيد عن وسط المدينة، فتقريبا يبغالي 45 دقيقة بالقطار عشان أروح إلى الجامعة. وأنا إيجار شقتي تقريبا 450 دولار شهريا. وأيضا في أشياء ثانية مثل الفواتير، الكهرباء، الغاز، وأيضا فاتورة الجوال. تقريبا هذه مجموعها يوصل إلى من 80 إلى 100 دولار شهريا. فالمجموع تقريبا يوصل 550 دولار حق هذا بس الإيجار والفواتير. نجي الآن إلى المواصلات. وطبعا سعر المواصلات يعتمد على وين أنت ساكن. كل ما كنت بعيد أيضا يمكن المواصلات تكلف شوي زيادة أكثر من لما تكون قريب. لكن هنا المواصلات طبعا أكثرها اعتمادا على القطار وأيضا الباص. فبعض الأحيان تاخد القطار وبعدين مثلا تاخد الباص أو العكس، فيعتمد على المكان اللي تبغى تروح له. طبعا أنا بالنسبة لي أول شيء أروح بالسيكل من الشقة إلى المحطة، تبعد تقريبا 10 دقائق. فبالسيكل يكون 10 دقائق، لكن لو أبغى أروح مشي يمكن يوصل إلى 20-25 دقيقة على حسب طبعا سرعة المشي. فبالسيكل يكون أسرع خصوصا الصباح. فبعدها أخذ القطار ياخذ 45 دقيقة إلين يوصل الجامعة. وتكلفة القطار طبعا هنا في اليابان يكون في تخفيض للطلاب، فيكون المواصلات أرخص بالنسبة للأشخاص العاديين. فأنا يكلفني تقريبا شهريا 100 دولار للمواصلات بالقطار. لكن في أشخاص يمكن يكونوا أقل من هذا المبلغ، وفي أشخاص يمكن يكون أعلى، فعلى حسب الموقع اللي أنت ساكن فيه. نيجي الآن إلى الأكل. طبعا هنا الأكل يعتبر نسبيا مش غالي، لكن يعتمد على وين أنت تاكل أو هل أنت تطبخ أم لا. فأنا بالنسبة لي صراحة ما كنت أطبخ في الفترة الأولى. أول ما جيت كنت آكل في كافيتيريا الجامعة. الأكل هناك طيب، وأيضا في عندهم وجبات حلال، وأيضا رخيص للطلاب الأكل. فكنت هناك أتغدى وتقريبا بعض الأحيان أتعشى. أما الفطور أفطر هنا في البيت. بس الحين بسبب أزمة الكورونا طبعا الجلسة صارت أكثر في البيت، فأروح السوبر ماركت أتسوق تقريبا أسبوعيا أو كل أسبوعين، يعتمد على الأغراض، وأطبخ في البيت. فصراحة توفر يعني بشكل مو طبيعي من الميزانية. أنا ميزانية الأكل تقريبا تتراوح من 300 إلى 400 دولار. يعتمد يعني بعض الأحيان الويكند تبغى تطلع يا الشباب تاكل في مطعم، فشوي يعني هي راح يكلفك شوي على فوق هذا الميزانية. أما بالنسبة لأيام الأسبوع أنا تقريبا آكل في البيت، أطبخ، فما يكلف كثير. وأيضا في أشياء إضافية
مثلا تبغى تطلعي الشباب تتمشى تروح أماكن سياحية وغيرها، راح تعتمد تقريبا اللي هو أغلب شيء على القطار. فالقطار راح يكلفك اللي هو وسيلة اللي هو الدفع، يعتمد على المكان اللي أنت تبغى تروح إليه. فتشوف أنت الميزانية. فأنا تقريبا أحط لي من اللي هو 50 إلى 150 دولار شهريا عشان اللي هو مواصلات للقطار. طبعا هذه تكلفة القطار. التمشية تختلف عن اللي هو المسار اللي ذكرته قبل شوي اللي هو حق التخفيض حق الطلاب. هذاك يكون من اللي هو مكان اللي تسكن فيه في محطتك إلين المكان اللي فيه محطة اللي هو جامعتك. من هنا إلى هنا، هنا اللي هو يعطوك تخفيض. وأيضا هذا المسار مفتوح، لو رحت عليه يوميا اللي هو 20 100 مرة ما راح يزيد اللي هو السعر. أما لما تروح اللي هو على مسار اللي هو آخر، هنا راح تضطر اللي هو تدفع مبلغ. فيعتمد على المحطة اللي أنت تبغى تروح إليها. في الختام أتمنى يكون الفيديو عجبكم، واكتبوا لي في التعليقات اللي هو رأيكم في تكاليف اللي هو المعيشة هنا في اليابان، وهل تشوفوها غالية بالنسبة إلى أماكن ثانية. ولا تنسوا لو تدعموا القناة باللايك والاشتراك، ونشوفكم إن شاء الله في الفيديو القادم. متى